السلام عليكم، وعدنا لكم فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو تاع اليوم فيديو خطير جدا. خولة قالت لي روحي اشري لي الشيبس، وانا رحت جبت لها الشيبس. هي تحب الشيبس بطعم الجبن، وانا جبت لها الشيبس بطعم الحار، وخولة ما تحبش الحار. يا درا كيفاه دير لي دوكا كي نوصل لها. خولة الحار ما تحبوش، وانا شريت لها هذه الشيبس حار بطعم الهريسه كما راكم تشوفوا. الشيبس هذا حار بزاف وخطير خطير خطير. المهم نروح لخولة ونديرها الشيبس تاعها. خولة، انا جبت لك الشيبس. بالعقل ناكل شوية خاه. حليتها. ومن بعد حليتها. لا، حليتها. كسرتي السيوانه خاه، كسرتي السيوانه. خلاص normal تتكسر عادي. المهم جبت لك الشيبس تاع الجبن اللي تحبيه، هاك هاك. المهم هذه هي الشيبس، هذه هي الشيبس، حليتها بقص منها بطعم الجبن تهبل. هيا هاتي. المهم انا رايحة نوكل خوله هديه. اها مازالت. انا حبيت نوكل اختي بيدي هذه اليدين الجميلتين. donc الجبن خي خليش كومبير. شوفوا مع بعضها. قفلة في الاخر كانت في الجيل، قفلة في الاخر شفت الشمس حارة حارة حارة. انقذوني، هذا الصوارد والرمسة. وش صار خال؟ هذا عجل 5000 فرنكة، عجل 5000 فرنكة. المهم خلعنا الطفلة. دفعوها. طفلها وراه. الصوارد سامية تخلع عليك 5000 فرنك. هذا هو الفيديو مقلب سخونة مسكينة، وشريت لها الشيبس على هريسة، وانا نوعدها ان شاء الله راح نشيلها الشيبس تاع الجبن كي تروحوا فيديو السوارد. المهم اللي شاف القناة يابوني القناة، وفعل الجرس، وخلينا commentaire و j'aime. وهذا هو الفيديو، وسمحي لي خوله بزاف بزاف. وهذا هو، bye bye. يا خلاص سمحينا سيدي وش.